كاين. شوف، هز هذيك عامر بالماء. يلاه معلم صافي. شو هذا الراجل كيفطر ما في راسو والو. كاين شي خدمه؟ سكتنا اخويا منه، سكتنا. والناي واو، راه غنقيمو، راه الناي هذا راه كينوض الحنش. يا خويا يوسف، فينا في اخويا مسطي ولا بعقل؟ لا لا، بعقلك. راجل، الله يرحم لك الوالدين. ما قالش لي لا بعقلك، قال لي يا راجل. حنت الميديا رجع لسيدي موسى، الراديو رجع لسيدي موسى. كيتمركنوا بيه، باغيين يجوجوه، فهمتي؟ والله نعيش انا بقى لي اخر 3 شهور مع كيكياري، ورا ان شاء الله لا يسر الله مع بيكي غنولي بحال محسن بيت، غنولي نتمعجن ونهبط للدار تحت هاد الوالده، نبرك اللي دارت نتفرج معاه فيها، ونبقاو هي الطيب مسمن، ناكل وتقلي بطاطا ونزلها من التبصيل. صافي، مبقيت باغي والو من هاد الحياه، فهمت علاش داير انا؟ موت، حيا باش تموت، حيا باش تموت، حيا باش تموت. انا فهمت والله ما خويا، انا نعيش بحال خو محسن. طويل معاه، بكي معاه. اللي صار كاين الحريره. ولكن دابا كاين المسمن. كاين الحريره، كاين المسمن في الدار فابور. مسمن بالشحمه، كاين كلشي كاين. عندك تخرج منها. انا ما نخرجش والله، شي غنخرج. معقول. دابا شوف داير. ايه، هنا زعما انا خدم، راه ماشي خدم. نجري عليا وغنمشي نشوف شي خدمة اخرى. قال لها واخا تجري عليا مولات هذيك القهوه، غنمشي نشوف شي خدمة اخرى. عجبو الهيت، عجباتو ديك 80 درهم في النهار كياخذ منها جويونات قوير روات، عجباتو. ما تجريش غير انت معقول معقول. راه هي اليوم ما كانتش غتجري عليا، اش كانت؟ اليوم تزقل منا لامك، ايوا راه اليوم كانت تجري عليه. قالت لي سكتي سكتي. قالت لك علاش كضحك؟ قالت لي تسير كاع. اش كيعجبني خو معتمد هبيل، عارف راسو هبيل ومسلم امره الله، وفي البحر وغارق هو ودير عومه الميت. هادشي باش كيعجبني، انا fan ديال خو معتمد. يا ربي يجي عندي شي stream، ما يقدر يضربني لامك، ايوا يقدر شي يضربني، راه كيضرب على غفله، يقدر يضرب. لا. قالت لي غدا ما اش غادي؟ شو الفرحة ديال السبرديله، غادي القهوة و80 درهم عندك، شو؟ غنبدا نتسخر، نمشي ندير براد. عندك كتقول اتاي. غنولي نتسخر ديال البريرد. والله واحد خونا كان مشدود معايا، كان كيتسخر يدير البريرد، اقسم بالله العلي العظيم الدراري ولا نكذب عليكم، بغيت الدراري غدا غدا، بغيت دابا يدخلوا عليا البوليس، بغيت نمشي فيها 5 سنين شي حاجه. انا دولتي ما تظلمنيش، اللي كذبت دولتي ما ظلمتي، ما غتظلمنيش دولتي، وبغيتها انا تظلمني 5 سنين الا كذبت. بغيت الله دابا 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 الا كذبت، بغيت الله يخرجها فيا ونرجع للحبس. تا واحد السيد كان مشدود فاش كنت هربان انا، فاش جيت قدمت راسي، ولا داعي لذكر الاسماء، ما كنبغيش نسمي. المهم كيبان لي هو مرة مرة في تيك توك، وكيبان لي طالع مرة مره، كان مشدود معايا في نفس الامني. اقسم بالله ما نقولهاش انا، غيقولها خو معتمد، تسمع. ساليتي لهاتين. قالت لي غدا غدا ما نخدمش انا، ما نبقاش نخدم. لا، اش غدير؟ غنبدا نتسخر، نمشي ندير براد. عندك كتقول. اقسم بالله، حيت في الحبس الدراري كاين كوزينه صغيرة خدام كيخدموا فيها حباسه، اقسم بالله حتى كان كيدي البرارد كيتسخر. حيت دابا حتى من ال chambre ديالك، انت ماشي النهار كله خارج في الحبس، حتى حد 5 العشية كتخوى الكروه، وهذاك خونا كيبقى خارج. هذا يعيط لي من هاد الزلزال، يقول لك ديال البراد هذا، يقول لي تاكرد، يقول لي شحروا الاخر، وكان كيكرط معاهم ال cour والبوينتات والموظفه. راكم بربعه، لا لا كذبتوا، راه الله راه الله، انا خصمكم امام الله. واي واحد كان معايا في الامني وشاف شاف كيفاش كنت عايش انا بالكتب، كانوا كيقولوا للدراري الاخرين المكتبة ما غطلعوش لها، انا كنقول ليه علاش المكتبة ما طلعش لها؟ نقول ليه تسلب ليا الحرية ديالي، OK غلطت، ولكن باش تسلب لي شي اشياء اخرى اللي من ضمنهم المطالعة على القراءه، وانا من الهوايات ديالي كنت كنطلع كنجيب كتوبه، وانا في الزنزانة حيت كنت كنعس حدا الكريه، كنبقى متكي حدا الكريه، وخونا كيدي في البرارد غادي جاي. شوف باش تفهم الفلسفه، داك الشيء راه ماشي الله راه عارف اش كيدير، راه باش داك الشيء ماشي بنادم كيجي وكيعطي لواحد. ماني انا ما كنتش كندير البرارد وهو ما كان كيقرا الكتوبه، باش تعرفوا العلم. انت راه غندورو غندورو وغنرجعوا للعلم، غنرجعوا للعلم، غنرجعوا للعلم، غندورو غندورو وغنرجعوا للعلم. اتاي. ونتخلص معاك. تصور معايا ال cour اصاحبي، ال cour هو اللي كندورو فيه حنا السجناء اصاحبي، فيه البوينتات ديال كارو، بنادم كيتنخم بيه، وبنادم كيبقى يمشي يكرطو. ولا كذبت وبنادم يمشي يرفع دعوه دابا، ونرجعوا الكاميرا ديال ال cour ديال السجن سيدي موسى، نرجع معاهم الكاميرا ونطلب القاضي، نقول ليه ساعة القاضي باغي الكاميرا ديال ال cour واش كذبت، ونشوفوا مني بنادم كان كيضرب الكراطه اصاحبي، وانا كنبقى قلت لك ندوش في ال cour، كندوش في ال cour هو كيضرب في الكراطه كيكرط. ماشي انا الانسان ما سميتو ما والو، ولكن قلت لكم واحد الانسان خارج كتقول الياس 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 اللي كان كيدوي مع بنادم في الحبس وشاد ليه من هنا، بنادم كيدوي معايا وانا شاد ليه من هنا، كنقول ليه دوي، كاشير ديال هذا شكون هزو، تيقول لي لا انا خرجت قبيلة ال cour، كنقول ليه دوي سكت امك لا تصاب زعما هو، كنورك ليه على كيطيح كيغيب قسم، كنقول لهم قسم غينوض وكنمشي نتريني. تجي تقول لهم انا دوزت حبسي مقود، انا دوزت حبسي واعر انا، وخرجت وعرفت علاش ندوي. الحمد لله الدراري، بفضل الله عز وجل اليوم توصلت بواحد الخبر اللي غيفرحكم نتوما. بغيت كلشي في الشات يدير قلوبه حمرين حنت. المذياع رجع لسيدي موسى، الراديو رجع لسيدي موسى، المذياع رجع لسيدي موسى. قال لي واحد الموظف قويل تلاقيت معاه، قال لي الراديو راه طلقوه لهم، راه رجع، والحمد لله. وباقيين حنا غاديين في طريقنا، باقيين باغيين ان شاء الله الزيارة تكون مرة في الاسبوع، باغيين 20 دقيقه، راه بيبان الخير بدات تحل، باغيين الزيارة ان شاء الله تولي 20 دقيقه، كنتمنى الزيارة تولي 20 دقيقه. صافي ما بقيتش باغي حتى حاجة من الراديو. دابا حاليا الدراري كيسمعوا الموسيقى وسمير الليل، وكاين كيسمع البرامج الرياضيه، بحال انا كنت كنسمع البرامج الرياضيه، برامج دينيه، راديو مارس، راديو سوا. ما يمكنش غتحرمنا وحنا عندنا قفة ديال الحبس. خاص مني طيح الاناره، خاص ولا ورا الخمسة ندخل، خاصني نسمع الراديو واحد الواني، سمير الليل حلاوه، سمير الليل. تا فين يبان شي ميسي قدامه في الحبس مع جوج الليل، تا زعما يكون واخا يكون منقول ميسي سمير الليل، تا الليل وميسي سمير الليل، كاع الحباسات تسمع سمير الليل، ما كاينش هذيك نقاص باغي الناس كلشي سمير الليل. وشكرا المندوبيه حنا دارت هاد الالتفاته زوينة ورجعوا المذياع لسيدي موسى بفضل الله عز وجل، والحمد لله. وكنتمناو الزيارة تولي 20 دقيقة. الله كدوس، ما كنضحكوش الدراري، ما كنضحكوش. هذاك كيضحك، هذاك رمزي، رمزي راه ما كنضحك، راه مزيانه، راه مني نكون نضحك معاك راه كنضحك معاك، راه مني ما نضحكش معاك وتضحك. بنادم يلتزم حدوده شوية، وبنادم كيكون غادي ها وكتقولوا ها وكتقولوا هيام ستار خايبة ياك سيدنا. نسيت شفت واحد الفيديو قبل ديال هيام ستار، بنادم كيكون غادي ها وانتم كتعوجوا ها وكتبداو في الاخر كتقولوا كيخسر الهضرة. كنت داوينا في موضوع زوين والراديو رجع والناس كتضحك فرحانة قلوبه، وشوية مني دزنا الجدية بقيتي انت كتكرك 2G ولا عندك ال G ولا 0.5 G. مالك اصاحبي مريض رمزي، مالك مريض مالك؟ اي دوزت 49 عام اللي باقي بخير يا ربي يا ربي. مسحت السبرديله من التحت. اوه الحطه ال design، الحطه ديال سالون درياس، والله حتى حطه ديال ال GT. والله غيتهرسوا لي الكيسة، والله لا شربشوا، انا تخلصكم منكم اش باغي ماني. ما عرفتش قالوا لي شرب دواك. مسطي انا يا خويا يوسف، فينا في خويا مسطي ولا بعقل؟ لا لا بعقلك راجل والله يرحم لك الوالدين. ما قالش لي لا بعقلك، قال لي يا راجل واش مسطي ولا بعقله؟ قال لي لا، قال لي راجل. هو يوسف كيقول كلمة ديال راجل. راه الوالد راه شي داكشي ديالك راه خصك تحيديه. نولي نقول الوالدة، والله تولي تقول لي اش خاص الهضرة، نقول الوالدة هذاك الشيء ديالك راه خاصك تحيديه، والله حتى غنولي ندير هاد اللعيبة. انا سمعت اش قال لي، والله على الحلاوة، والله حتى غنمشي شي عائلة نعيش هكا. سمع صاحبي شي عائلتي نيت. شوف بايطه فين محطوطة فوق في الكورنيش في الكوزينة، شوف محطوطة بايطه. شوف ولكن اش قال لي، قال لي مسكشوها هو راجل. شوف شوف الا كان الدواء ديال بقيتش كنعيش، والله ما بقيتش كنعيش. انا باغي هاد الشيء، باغي الضيق، انا باغي بلادي تعفط عليا، انا باغي نتكرفص باش نخلص الكرا، باغي نقاوم. انا كيجيب زوين. لا لا والله ما لا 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 لا. كيبان لي غناخذ شي هوندا الدراري ونمشي نخدم في ال marché ديال الخضرة ونبقى نستريمي. اش بان لكم؟ اش بان لكم الدراري؟ نبغي نحل هكا الهوندا، نطلع نقول يا بسم الله، ونطلع هكا ونمشي وفابور نوصل لهذوك المساكن المراوات اللي دايرين حوانات وهذوك الرجال اللي دايرين حوانات اللي ما فحالهمش، هما اللي 6 صنادق 4 صنادق، نخلي الهوندا مخفه فهمتي، ونمشي نخدم. اش بان لكم؟ نضرب 5 السوايع ديالي ونجي نعس مع 12 ديال العشية ونفيق مع 8 ديال العشية ندير لكم stream، ولا نقدر شي مرة نقدر ندير لكم live في كيك خدام في ال marché. اش نهار نصدمكم، ناخذ هوندا double V crédit ونصدمكم، ما تلقاوش stream في كيك. سكتنا اخويا من سكتنا واناي، واو راه غنقيمو، راه الناي هذا راه كينوض الحنش، تسكتنا من الناي يا صاحبي. قلت لكم نقدر نولي ندير لكم stream في ال marché، ال marché ديال الخضرة بالهوندا ديالي، كيبان لي غنخدم باش نرجع الحلاوة. شوف واعي. لا تاخذ الصباح ماشي دابا، غتنوض اصبر. المهم la famille وحتى لا لا معتمد صاحبي، بغينا خوك، الفيديو غيسالي هنا، وهذا هو بغينا خوك. ال plan ديال اليوم، اتمنى يكون شوفوا بعدا فين كان خدام، هنا راه مشاو عندو الخدمة. كاين الله يجزاك. شوف هز هذاك عامر بالماء. يلاه معلم صافي. شو هذا الراجل كيفطر ما في راسو والو. كاين شي خدمة. معتمد حتى خويا ما خصهاش تقول هاد الهضرة، ولكن مخلي خوك خدام صح كتدخل 2 مليون في يوتيوب. وبقى علاش انا ما بغيتش نتزوج؟ انا معايش معايا خوتي، واخا تا هما عندهم فلوسهم وداك الشيء، ولكن عايش لعائلتي انا، واخا ما كنعطيهم والو، ولكن ما نتزوجش انا ونخلي عائلتي تمشي تخدم. خويا ما يخدمش. دابا نسيم جاتو خدمة من ال gendarme، قلت لي ما تخدمش، قلت لي ال gendarme صحابنا ما تخدمش، قلت لي الناس دايرة خدمتهم، قلت لي حتى انا شتك ما تبان لي ما تخدمش ال gendarme، قلت لي تدري واش غتبقى تخلي الناس يدوزوا هكا. حنت باغي، قلت لي هذا انا باغي ننفع بلادي، قلت لي بقى بارك. تعاون الوالد والوالدة توصلهم هنا، اللي بغاو يمشيو للفيرما ولا بغاو يمشيو للحج، ديهم المطار ولا بغاو. ادم تا هو قال لي رجعتني واحد الخدمة في Glovo، قلت ليه ايوا لامك باغي تمسح بيا، قلت ليه Glovo، قلت ليه ولا شادك شي دري، قلت ليه عندي تشوار، قلت ليه عندي تشوار، قلت ليه Glovo خدمة شريفه وزوينه، قلت ليه ولكن ولا تشوار شادك شي، قلت ليه برك صافي ما شامي انت كتدخل 2 مليون ونص ولا ما عرفت فاصلة 3 ومخلي خوك مسكين خدام مع 7 الصباح في القريعه. مشكل. المهم la famille، ها هو خويا لقى خدمة صاحبي، خدمتي شحال دايرة لك السيمانة؟ داير لي اربعة. النهار شحال النهار؟ نهار. 100 درهم النهار. 100 درهم النهار، وكيقول لك المغرب ما جاع واخو معتمد جايب 100 درهم النهار، هي 3000 درهم في الشهر، كري بها ب 30000 وبقات كل وديك 30000 لا تشيط كل نهار خد قرعه ديال الشراب ديال الكروان 30 يوم، مني تجي ورا الخدمة شرب وجيب معاك الماكلة من القهوة، هذاك الشيء الحوت اللي كيشيط وداك الشيء جيبو كولو ونعس وفيق وجي غدا خدم عاوتاني. الناس ما باغاش تعيش، الناس ما باغاش تعيش. مزيان. 2200 طلع ل 2200 وقال داود واش معايا على السيمانة. مزيان، خدم جرب خدمة كي داير. المهم غنجيو نسولو المراة، خالتي كي جاك خويا اول نهار في خدمة؟ الحداقه في اللي كاينه، ولكن كاينه التروبيل. ناري قالت لي كاين التروبي الهبيل زعما، قالت لي روبلك. كاين روبيل حيت بدلنا الصورة شحال من مرة حتى كان. يلا يلا وين يلا. يلا يلا مكحله، قالت لي هرس لي كيسان، قالت لي قلب لي شحال من مرة، قالت لي البرارد، هو يقول لي يلا يلا، جرات عليه تمتم لا جاب وما بغاش يبقى يفلوك. شكون شكون؟ ادم اش باغي؟ سير دخل الدار، اجي تشوف خو معتمد كيفاش عايش، اجي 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 تشوف كيفاش بغيت تعيش، اجي اجي تشوف العيشة اللي بغيت لك انا، اجي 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 اللي ما فاهمنيش، اجي اجي اللي ما بغاش يفهم، تدور ليا تضل تدور ليا مع الدريات، شو العيشة شو الناس خو معتمد. خلص يا وين. يونس يونس الا ما بغيتيش حيدو، وصلت الماء انا نعطيه لك، الماء احسن من 100 درهم في النهار 2200 غادي ولدي مع محدة. جا من الخدمة وكيبان كيشرب فازير، بغيت ندبر لك على شي خدمة سير تخدم انت، تولي تعيش بحال هكا، تجي وتنعس والصباح تمشي تخدم، شو حاطين لي كويس وتاواو شو كي مكبرين بيه، وشوف لوش نهار ورا في. يلا علاش حليتي ديك الثلاجة الصغيرة؟ اش باغي تمشي؟ شنو من حاجة باغي؟ لا حط غالي يا صاحبي، حط وتا حط، انا غتمشي تنعس، حط راه باقي عندي الجهد، وتا حط انا راه بحال داك الحكام راه مسيس اللي كان قال لي تا حط، وتا خلي صبهم يكونوا تا جوج، تا مهم ديالي غادي تزاحمني فيها، غا شد الثلاجة وحطوا سير غير هاك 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 100 درهم باش تشريهم، يلا سير. ما انا حاشي ما تزاحمش معايا انا في شغلي، ها 100 درهم لقيتها طايحة هن ديالي هي اللي عندي، هاك خذها وسير، يلا سد الباب صافي. لا ما تبوس لي يدي ما والو، ما تبوس لي يدي ما، دير عقلك دير عقلك دير عقلك دير عقلك. فين غنمشي؟ غنموت. فين غنمشي يا ربي السلام؟ ما كاين لا piqué دابا لا بوتجول، ما كاين لا piqué لا بوتجول، بلاتي ما كاين والو دابا. اللي كاين هو خاصك تمشي، حيت خاصنا نعيشو دقيقة بدقيقتها. شوف شتي الا قدرتي تجيب لي الروز وبيبي بديك 100 درهم اللي عطيتك، غتجيب لي منها واحد 30 درهم ديال بيبي la dinde، وغتجيب منها واحد 5 دراهم روز، وتجيب منها واحد 25 درهم ديال ال saucisse، وتجيب منها واحد كوكا كبيرة. لا راه شايطه لوالديك، شايطه لك تما شي 700 ريال، وعطيهم الماما، عطيهم الطيب، ولا راه بغاهم شريف، وطلعهم ليا فاجئني، انا غنساك صافي. يلا سير. استغفر الله العظيم واتوب اليه. جيبي لينا موسى شي لا خليها تما انا يونس خويا ربي ما صافي. دراري ادم عنده الصح، كاين صداع مع عندهم صداع، كاين الصح. هاد ال vlog فيه صداع.